عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم ساندويتش تاكو المكسيكي، الساندويتش اللذيذ والشهير اللي كلشي كيحماق عليه. كنحتاجو صدور ديال الدجاج نقطعوهم مكعبات، كنديروهم في مقلة مع شوية ديال الزيت البلدية، قزبر ومعدنوس والبهارات المكسيكيه وشوية ديال الملحة، ونخليوهم نبقاو نحركوهم فوق البوطه حتى يطيبوا. باش نحضروا الصلصه ديال الفرماج كنحتاجو جوج كيسان ديال الحليب وربعه ديال الفرماجات، شوية ديال الملحة ومعلقة ونص ديال المايزينا. كنطربوهم مزيان في ال mixeur ونديروهم في كاسرونه ونديروهم على النار ونبقاو كنحركو حتى يعقد لينا. ملي يعقد نخليوه يبرد واحد شوية. وهنايا كنحضروا الصلصه الثانية اللي هي المايونيز والكيتشوب او صلصه الباربيكيو. هنا يمكن لكم تختاروا بين الكيتشوب وصلصه الباربيكيو، تخلطوهم يعني يكون نفس المقدار. وها هي صلصه الفرماج بعد ما بردات كتجي عاقده بحال هكا، وهي صلصه لذيذة بزاف بزاف. هنايا كنجيبوا خبز تورتيه، ولا ما كانش ممكن ديروا خبز الرغيف شاورما. كنديروا بصل مشحر، فلفل حتى هو مشحر، صدور الدجاج وفرماج ساندويتشات او جبن ساندويتشات مربعات، بطاطس مقلية، ونديروا جبنه صلصه الجبن اللي سبق لينا حضرناها. نطويو الرغيف على شكل طولي ونديروه في البانيني حتى يتحمر. وهانتوما كتشوفوا كيجي لذيذ جدا. عرفتوا هذا راه رائع وديال الدار. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الاشعارات باش يوصلكم الجديد. وهذه بعض وصفاتي السابقة يمكن لكم تشوفوها، ولا عندكم شي حاجة قولوها لي في les commentaires. لايك ازرق للوصفه اذا اعجبتكم، اشترك في قناتنا ليصلكم الجديد. اشتراككم في القناة يسعدنا.